السلام عليكم خوتي. اللي مرة فاتت حطيت واحد statut في الصفحة تاعي على فيسبوك على أسعار أعمال الكهربائي. هذه بعض الآراء في statut هذه، تعليقات تاع متابعين الصفحة. كل واحد واش راه يقول. كاين اللي يقول لك سومة قليلة، كاين اللي يقول لك بزاف، كاين اللي يقول لك سرقة، كاين اللي يقول لك باطل، كاين اللي يقول لك نخدم prise ب20,000. وانتم عطونا تعليق السومة اللي كنتو تخدمو فيها هكذا باش نكونو قاع كيف كيف، نخدمو سومة واحدة، ما يكونش طفيليين وما يكونش بلي bricoleur اللي خاطيهم، ولا par exemple maçon يروح يخدم في واحد فيلا في دار السيد ومن بعد يهلكها له. ولازم خاوتي لازم يكون ارتحاد بين عمال الكهرباء المحترفين، ماشي عمال خلاص، ماشي maçon ولا. وهذه هي الصفحة تاعي، اللي حبيتو abonnez معنا. السلام عليكم، اتهلاو خاوتي، partagez، commentez.